الشرق الأوسط يحظى حاليا بقادة حكماء يريدون الخير لشعوبهم ويعملون على ذلك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة عن السعودية الملهمة وتدشين صفحة جديدة من كتاب الشرق الأوسط الجديد بعنوانين: الأمن والتنمية. في الحقيقة شاهدنا جميعا زيارة الرئيس الأمريكي جو بايدن والتقائه بسمو ولي العهد وبخادم الحرمين الشريفين حفظهم الله، ثم المحادثات التي جرت، ثم أيضا اجتماع 6+3+1، 6 السعودية ودول مجلس التعاون الخليجي، و3 مصر والأردن والعراق، و1 الولايات المتحدة الأمريكية. لن أسهب كثيرا لأن القنوات الفضائية أسهبت في هذه القمتين الهامتين والتي سيكون لها ما بعدها، ولكن سأحاول أن أقرأ ما بين السطور التي ظهرت في وسائل الإعلام وتناقلتها سواء وسائل الإعلام الأمريكية أو وسائل الإعلام العربية والسعودية أو غيرها من وسائل الإعلام الأوروبية والروسية وخلافه. في الحقيقة أن ما تم هو تدشين لمشروع المملكة العربية السعودية، مشروع الشرق الأوسط الجديد الذي يحمل في ثناياه الأمن والتنمية، والذي لطالما تحدثنا عنه في تحولات أن هناك مشروع سعودي قائم. هذا المشروع تدعمه الإمارات العربية المتحدة والكويت، قطر والبحرين وعمان والأردن والعراق ومصر، وبإذن الله تعالى سينضم إليه اليمن وسوريا ولبنان والسودان. المشروع أعلن عنه في 2018، لكن تدشينه تم في جدة في منتصف جولاي من عام 2022. ما حدث هو تدشين المشروع السعودي ومشروع الشرق الأوسط الذي سينافس أوروبا وسينافس أمريكا وسينافس الصين والهند وروسيا، ليكون كتلة متكاملة وليست متنافسة أو متضاربة. الأعداء كانوا يقتاتون على إيش؟ على تفرقنا. السعودية نجحت في وضع اصطفاف وتكامل معين، استطاعت بفضل الله عز وجل ثم بفضل حكمة أميرها الهمام وحكمة القادة الذين أنا أرى في المشهد توافر قادة من الشباب في المنطقة الخليجية والمنطقة العربية، من الممكن أن نؤسس عليهم نهضة شرق أوسطية عربية قادمة، تكون المملكة العربية السعودية فيها هي المحرك، ومعها الإمارات ومعها قطر ومعها الكويت ومعها مصر ومعها الأردن ومعها العراق. الجميع بإذن الله تعالى سوف يسهم في هذا الموضوع. السعودية الملهمة بدأت في 2015. الجميع من مفسرين النمو الاجتماعي والحركة الاجتماعية يجعلون عملية التطور والحراك الاجتماعي والاقتصادي والتنموي في تحديات كبيرة جدا. بعضهم يضع بفارق 100 سنة 200 سنة، بعضهم يبالغ ويقول بيننا وبين الآخرين سنين ضوئية. في الحقيقة أنه ما حدث في المملكة العربية السعودية منذ تأسيسها وحتى عام 2015، ثم النهضة الكبرى منذ 2015 وحتى يومنا هذا، يثبت أنه بإمكاننا استغلال ما التطور الكبير في العصر لتقصير الهوة بل والتفوق. والآن نشاهد حكومات في المنطقة رقميا على مستوى الخدمات، على مستوى البنية الأساسية، متفوقة حتى على دول غربية كبيرة جدا. أعود للقاء وأنتقي بعض المفردات فيه. أولا، كان العنوان بعنوان الأمن والتنمية، وهذا هو المشروع السعودي، ومن يريد أن يشاركنا في هذا الموضوع الأمن والتنمية فمرحبا وأهلا وسهلا به. لعلكم تتذكرون
حوار سمو الأمير محمد بن سلمان في قناة روتانا مع عبد الله المديفر. احنا نعمل مع العالم كله، العالم كله واسع. الولايات المتحدة الأمريكية كانت في الخمسينات تشكل 50% من اقتصاد العالم. اليوم حجم الاقتصاد الأمريكي يشكل ما يقارب 20% من حجم الاقتصاد العالمي، وبدأ العالم يستعيد توازنه بعد الحرب العالمية الأولى والثانية. نعمل على الحفاظ على شراكاتنا الاستراتيجية مع شركائنا في المنطقة، واللي هم أهم شركاء لنا، ابتداء بدول الخليج والدول العربية ودول الشرق الأوسط، كما أن نعمل على تعزيز تحالفاتنا مع شركائنا في أنحاء العالم، الولايات المتحدة الأمريكية، بريطانيا، فرنسا، أوروبا وغيرها من الدول. كذلك نعمل على صنع شراكات جديدة مع الجميع، سواء روسيا أو الهند أو الصين أو أمريكا اللاتينية أو أفريقيا أو غيرها، لمصالح المملكة العربية السعودية، بما لا يضر أي دولة أخرى في العالم. احنا عندنا شراكات مع الجميع، عندنا شراكات مع الصين، مع الهند، مع روسيا، مع أوروبا. إذا أرادت أمريكا أن تكون جزءا من هذه الشراكة فأهلا وسهلا بها. في الجانب الآخر الرئيس الأمريكي جو بايدن أخذته حماسة الانتخابات وذكر وادعى أنه سيجعل السعودية منبوذة. حاول للأمانة لكنه لم ينجح. قرر منذ منتصف العام السابق، كما يقول جاك سوليفان في حوار أجرته معه صحفية عندما كانت طائرة جو بايدن متجهة إلى جدة، أنه قرر منذ منتصف 2021 العودة إلى المنطقة والحديث مع المملكة العربية السعودية، لأنه من حق الآخرين أن يتآمرون عليك، من حق الآخرين أنهم يقللوا من تأثيرك، لكن من حقك أنت أن تفرض وجودك وأن تستعرض إمكانياتك وأن تقول هانذا. وهذا ما فعله الأمير الشاب الأمير محمد بن سلمان، وفعلته السعودية، وفعلته الإمارات، وفعلته دول الخليج، وفعلته مصر، وفعله الأردن. جاء بايدن وكان في البداية يقول في مؤتمر دولي ما حقابل، ما حلتقي بالسعودية، حلتقي بالملك سلمان، حلتقي، لأنه هو أثقل نفسه أمام الصحافة السخيفة اليسارية، أثقل نفسه بوعود لا يستطيع تنفيذه. وهذا ما سبق أن قاله الأمير بندر بن سلطان، قال كل الرؤساء الأمريكان في الانتخابات يقولون كلام وعندما يأتي العمل يجدون السعودية أمامهم. فهذا يعني هو ما وقع فيه الرئيس بايدن، إلى درجة أنه حتى في اللقاء المشترك اللي جمع صفوة من القيادات السعودية مع القيادة الأمريكية، سمعنا صحفية سخيفة تتكلم تقول له جو بايدن أنت ما قلت أنه السعودية منبوذة؟ كان الحنق واضح على وجه بايدن والفريق الأمريكي، وكانت الابتسامة على وجه القادة السعوديين وعلى رأسهم الأمير محمد بن سلمان. نرجع لقراءة هذه الأمور. واحد، السلام، شفتوا البادي لانجويج اللي للأمير محمد بن سلمان؟ شفتوا الندية؟ كانت واضحة جدا. وكان واضحا أن الرئيس بايدن كأنه يمشي في دمه، جاء مكتئبا خجلا معتذرا. ولا شك عندما نقول ذلك لا نقلل من شأن دولة عظيمة مثل الولايات المتحدة الأمريكية، لا، لكن نقول أن القادة السياسيين عليهم أن يضبطوا علاقاتهم مع الدول كدول بعيدا عن الاعتبارات الشخصية. وهذا ما فعلته المملكة العربية السعودية عندما وقعت اتفاقيات شراكة مع دولة أمريكا، مع الولايات المتحدة الأمريكية، دولة لدولة، رأس برأس. شراكات في، حتى لو تلاحظوا الشراكات يعني في شراكة لدول الجي 7، السعودية منخرطة في الاستثمار في البنية الأساسية في العالم، في دول العالم النامي والعالم حتى الأول وخلافه، في الجي 5 وفي الجي 6، في الصناعات، في الكذا. هذه الاتفاقيات وهذه الشراكات تعرضها المملكة العربية السعودية على الولايات المتحدة الأمريكية وعلى غير الولايات المتحدة الأمريكية. من يريد أن يكون شريكا معنا في الصناعة وفي نقل التكنولوجيا وفي مفهوم الأمن والتنمية أهلا وسهلا به. ومن لا يريد فلن تقف لا السعودية ولا الشرق الأوسط على بابه منتظرا. احنا وقعنا اتفاقيات مع ترامب يمكن بحوالي 450 مليار دولار. رجعوا للصحافة الأمريكية، الأمريكان يمكن ما نفذوا إلا 20 مليار دولار. هم خسروا، غيرهم كسب. هم عادوا الآن
لأنهم يقولوا لا نريد أن نترك المنطقة لروسيا والصين. أهلا وسهلا، نحن نريد أن تكونوا موجودين ونريد أن تكون أوروبا وروسيا والصين، هذا شأنكم. أنتم أردتم أن تعودوا من أنفسكم، هذا شأنكم، مثل ما أردتم أن تغادروا، ولكن عندما تعودون سوف تكونون شركاء مثلكم مثل أي شركاء آخرين. تقدمكم أو تأخركم لدى السعودية ولدى الإمارات ولدى دول الشرق الأوسط هو بالمقدار الذي أنتم تقدمونه في مجالات تحتاجها دول المنطقة، لأن هذه دول المنطقة قررت أن تكون كتلة منافسة على مستوى العالم، على مستوى الابتكار، لا على مستوى الصناعة، لا على مستوى التقنية. وما يحدث في السعودية يراقبه العالم أجمع. طبعا في ذات الوقت رئيس الولايات المتحدة الأمريكية كان في استقباله الأمير المستشار خادم الحرمين الشريفين أمير منطقة مكة الأمير خالد الفيصل، وهو شرف لمن يحظى باستقبال هذا الأمير الأصيل فعلا. لكن كان في رسالة، الاستقبال لم يكن لا على مستوى الملك ولا على مستوى ولي العهد. بينما أشقاء المملكة العربية السعودية في دول الخليج وفي مصر وفي الأردن وفي العراق حظيوا باستقبال ولي العهد، وشفتم حرارة الاستقبال. هذا يعني، وهذه الرسالة تعني أنه أصغر دولة في المنطقة أو أكبر دولة في المنطقة أهم عند المملكة العربية السعودية من أي دولة أخرى، حتى لو كانت الولايات المتحدة الأمريكية. وشفنا الحفاوة والاستقبال. هذه كانت رسالة حتى نقلتها بعض القنوات الأمريكية، بل قارنوا ما بين استقبال الرئيس الأمريكي جو بايدن والرئيس ترامب. عموما الرئيس بايدن حظي بالاستقبال الكبير في القصر السلام وكضيف على المملكة العربية السعودية، ولكن هذه مسائل بروتوكولية أيضا فيها رسائلها. ولا ننسى أنه أي زيارة خصوصا لدولة مثل المملكة العربية السعودية، لا ننسى أنه أوباما يعد أكثر رؤساء أمريكا زيارة المملكة العربية السعودية يمكن 4 مرات، لكن في ذات الوقت لم يحظى برضا السعوديين أو بالاتفاق معه في كل الملفات. نعود لمشهد من اللقاء، يعني شكل معين من اللقاء، أنه بدأ بآية من الذكر الحكيم، بدأ بالقرآن الكريم. بس لو حطينا ما بين قوسين ما قرئ في القرآن الكريم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. خلقناكم من فين؟ من ذكر وأنثى، وحط ذكر وأنثى بين قوسين، ذكر وأنثى، ليس هناك شيء ثالث. وهذا خطاب عام للناس جميعا، وخطاب أيضا للتعارف ما بين الناس وما بين الأمم. وهذا أيضا يبين رسالة الإسلام التي يحاول أن يلصق بها أنه دين إرهابي، دين موت، دين لا يتعايش مع الآخرين، دين آية من القرآن الكريم. وحسنا فعل السعوديون بذلك. 2، لو لاحظتم في اللقاء مقدار الحرارة، يعني العناق الأخوي بين رؤساء، بين القادة العرب. شفنا هذه الحميمية حتى في أثناء اللقاء، وهذا الابتسام، وهذا يعني كأنها ابتسامة المنتصرين. وهذا في الحقيقة نجاح للمملكة العربية السعودية، نجاح كبير ونجاح لهؤلاء القادة. أولا إنه الاصطفاف الذي حدث، نحن جبهة واحدة، السعودية تقوى بأخوانها، وأخوانها لا يمكن أن يقووا بغير المملكة العربية السعودية. فبالتالي هذه الجبهة الموحدة وهذا الخطاب الموحد وهذا التنسيق المسبق الذي يبدو أنه سبق اللقاء جعل الجميع أمام، يعني يعطي رسالة واحدة للولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى أن يتكرر ذلك مع الصين ومع روسيا ومع أوروبا. ترى حكاية المنافسة وحكاية أنه أنا الأكثر حظوة وحكاية أنه أنا الكذا، ترى لا تفيد أحدا. تأبى الرماح وإن اجتمعنا تكسرا وإذا تفرقت تكسرت أحدا. قادة شباب متطلعين، رغم أنه هذا يزعج التنظيمات مثل تنظيم الإخوان والتنظيمات المتطرفة الشيعية وداعش والقاعدة وميليشيات مدربين وحزب الله، لأنهم يقتاتوا على
رسالة وستيريوتايب دائما يكررون هؤلاء القادة خونة، هؤلاء القادة، هم يقتاتوا على هذا الشيء. لكن في الحقيقة إنه الشرق الأوسط يحظى حاليا بقادة حكماء يريدون الخير لشعوبهم ويعملون على ذلك، وبإذن الله تنخرط بقية الدول في هذا المشروع. الجميع ما في أحد مأزوم، اللقاء تم التنسيق له في ذات الوقت. يعني أنت لو لاحظت في كآبة في الوفد الأمريكي وفي الرئيس بايدن، لأنه الرئيس بايدن كان عنده رسائل يبغى يوجهها للداخل الأمريكي، خصوصا أنه أثقل على نفسه برسائل في الانتخابات وفي بداية الأشهر الأولى من حكمه حيال المملكة العربية السعودية وحيال الشرق والإمارات وحيال الشرق الأوسط عموما. فكأنه عاد معتذرا أو عاد نادما أو عاد معترفا بخطئه أو عاد كما يقول. لكن في الحقيقة أنه لم يحصل على شيء. يعني فكرة الناتو الشرق الأوسط اللي تحدثنا عنها في الحلقة السابقة، واللي تكون دول المنطقة خادمة لإسرائيل وتتلقى الضربات بدلا عن إسرائيل، هذا وضع عليه إكس. موضوع النفط أفهم الرئيس الأمريكي بايدن أنه كل ما يتعلق بالبترول سوف يكون في إطار اتفاق أوبك بلس اللي هو سوف يستمر إلى نهاية عام 2022. واتفاق أوبك بلس هذا في مجموعة أوبك وأيضا روسيا وبعض الدول الموجودة فيه. ولعلمكم اتفاق أوبك بلس السعودية في مارس وإبريل 2020 عجنته تماما وأعادت صياغته في وقت جابهت فيه روسيا وأمريكا، وأرجعوا للتاريخ وأرجعوا للتصريحات وأرجعوا للقاءات والمناشدات التي وجهت للمملكة العربية السعودية، لأن السعوديين لا ينطلقون إلا من مصالحهم والإماراتيون كذلك. وأثبتت دول أوبك قدرتها على إيش؟ على الصمود واحتفاظها باتفاقها كدول محترمة. هذا واحد. اثنين، أيضا قالوا إنه متى ما حدث انقطاع لإمدادات النفط سواء من روسيا أو من أي دولة يعني لم تعد تستطيع أن توفي بحصتها، فمن مسؤولية دول أوبك بلس أنها تعوض هذا الفقد بالتساوي فيما بينه. السعودية تحدثت أو في البيان مع إيران الدولة الجارة أو الجارة إيران، وهذا تكتيك ودهاء سياسي، لأنه الغرب يريد أن يخلق من إيران فزاعة. لو كان يريد مصلحة المنطقة لكانت السعودية ودول الخليج جزءا من الاتفاق النووي ولكانوا حاضرين للاتفاق النووي والمفاوضات النووية. فموضوع الاتفاق النووي موضوع وإن كان يخص دول الخليج بشكل يعني في اتجاه، لكنه بشكل آخر كلما كان هناك مفاوضات مع إيران كلما زاد الضغط الغربي والأمريكي على إيران. السعودية أعلنتها مرارا، الاتفاق النووي متى ما حصلت إيران على سلاح نووي فستحصل عليه المملكة العربية السعودية. والإشارة التي كانت قبل زيارة الرئيس بايدن هي تسليم رئيس رئيس الأركان في الجيش الباكستاني وسام الملك عبد العزيز. وهذه نادرا ما تحدث أنه رئيس جيش في دولة ما يستلم وسام من المملكة العربية السعودية، وهذه في لها رسالتها. فبالتالي الغرب وإسرائيل، أمريكا وإسرائيل حريصين على أن لا يحدث سباق نووي في المنطقة، هذا شأنهم وهذا موضوع ما بينهم وما بين إسرائيل. إذا أنت حسمت أمورك ثق تماما أنه الغرب وإسرائيل سوف يتحركون في اتجاه الذي قد يكون مفيدا. في موضوع آخر، يعني لاحظت أن الرئيس الأمريكي يبغى يخرج من الاجتماع بأي شيء يحسب له، يعني يحسب له في الداخل الأمريكي، لأنه عنده انتخابات نصفية. لو لاحظتم في موضوع خاشقجي أيضا أثار موضوع خاشقجي وأثاره عرضا كما ذكر الجبير، يعني يمكن ما أخذ الموضوع منهم دقيقتين وبعدين دخلوا في المناقشات وفي الاتفاقيات المعدة وعقود الشراكات المعدة. ورد عليه السمو ولي العهد السعودي الأمير الهمام قائلا إنه في موضوع خاشقجي من ارتكبوا الجريمة تم محاسبتهم من خلال القضاء السعودي وهم يقضون الآن عقوباتهم. هذا واحد. اثنين، هذه تحدث
يعني الأخطاء في الدول تحدث، ولكن على الدول أن تتلافى أخطائها. وقد حدث هذا من الولايات المتحدة الأمريكية في سجن أبو غريب، في غوانتانامو، بل حدث مع الصحفية الأمريكية شيرين أبو عاقلة عندما قتلت قتلها الجيش الإسرائيلي. فإن إحنا يعني هذه الأحداث يعني ما هو موجود في السعودية أو حدث في السعودية لمرة واحدة عبر التاريخ يحدث مرارا وتكرارا في الولايات المتحدة الأمريكية. التأكيد على القيم والمبادئ التي والخصوصيات التي تتمتع بها كل أمة وكل شعب وكل دين وكل كذا. أيضا حتى في محاولة الربط تجهير اتفاقية الربط الخليجي، ربط الكهرباء، تزويد العراق بالكهرباء، تجهيرها للولايات المتحدة الأمريكية. هذا موضوع حدث من 2018، والمملكة العربية السعودية والكويت ودول الخليج تعرض على العراق تزويده بالطاقة الكهربائية. العراق عندما يصبح وحيدا لن يجد إلا أشقائه. هذه رسالة لإخواننا في العراق: لن تجد إلا محيطك العربي والمملكة العربية السعودية ودول الخليج، لأنك منهم وهم منك. ما عدا ذلك مصير. أنت شايف النموذج أمامك، شايف النموذج السعودي والخليجي كيف، وشايف النموذج الإيراني في المنطقة كيف. والحمد لله أنه الوعي في العراق بدأ يتنامى بشكل كبير جدا. أيضا في موضوع اتفاق السلام في اليمن، حاول أن يجيروا إلى هذه الزيارة. في الحقيقة أنه هذا كان جهد من المملكة العربية السعودية ومن الإمارات ومن الأشقاء في اليمن، وبإذن الله تعالى يكمل اليمنيون فيما بينهم موضوع تثبيت هذه الهدنة وحل موضوعهم لينخرطوا أيضا في مشروع الأمن والتنمية في الشرق الأوسط. السعودية ودول الخليج والشرق الأوسط تماما يرحب بالشراكة مع الولايات المتحدة الأمريكية، وليس من مصلحتنا استعداء الغرب، ليس من مصلحتنا استعداء الولايات المتحدة وأمريكا، ليس من مصلحتنا. إحنا عندنا مشروع تنموي وعندنا مشروع وعندنا تقدم كبير، وإحنا شعوب ناشئة، والأوروبا والغرب شعوب يعني حتى متوسط الأعمار كبير جدا. ليس من مصلحتنا استعداء هؤلاء، ولنستفد من التجارب السابقة. في تجارب عربية سابقة كانت خطاباتها ثورية، كانت خطاباتها يعني فيها تحدي، كانت خطاباتها كذا. ماذا جنت؟ جنت التأخر لمئات الأعوام أخرى. علينا أن نكون مدركين لحركة القوى في العالم، علينا أن تكون الأهداف واضحة أمامنا، أن لا يشغلنا على تحقيق أهدافنا شيء، نقطعها مرحلة مرحلة، وبإذن الله تعالى سنصل قريبا إلى الشرق الأوسط الذي يشكل قوة اقتصادية وتنموية وعسكرية واستثمارية وفي جوانب المعرفة والابتكار. نلقاكم بإذن الله تعالى في حلقة أخرى، ولايك وسبسكرايب إذا عجبكم المقطع. فائلون أن تؤدي هذه القمة إلى وضع إطار شامل لمرحلة جديدة نبعث فيها الأمل لشباب وشابات المنطقة بمستقبل مشرق يتمكنون فيه من تحقيق آمالهم.